السلام عليكم الخوت والخواتات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، نهار جديد وفيديو جديد. واليوم عاوتاني جبتكم للسوق ديال الحولي ديال سيدي ادريس في مدينة طنجه. نتمنى ان شاء الله ما نغلطش بحال داك النهار في الثمن ونبقى غير نقول. اليوم نهار ديال الاثنين 10 في شهر 6. نتمنى ان شاء الله نلقاو شي حاجة مزيانه باش ما كان غادي نقول لكم الرخا ولا الغلا. هادو غير الجديان. اجي، هادو غير الجديان. سميتك. المهم كنشكركم بزاف بزاف على اللي دار ليا، اللي الضم عندي جديد، واللي كيدير l'abonné، واللي كيدير تعليق زوين. ودفعونا شوية لقدام، الله يدفعكم الخير ان شاء الله، الله ييسر اموركم جميعا. وعشر مبروكه. نشوفوا الحولي الاحمر هذا، ما عرفتو حمر ولا هو الصوف ولا هو الرملة ديالهم هكايا. اجي، هذا ماشي اللي جينا له، ما جينالوش داك النهار، هذه بلاصة اخرى. لتحت. هادو غير الكبارين. ها هادو غير الكبارين. يلا نشوفوا شي حاجة مقدره باش نديرو مع المشاهدين، نوريهم شي حاجة تكون الثمن مناسب. نشوفوا ان شاء الله يكون خير. السلام عليكم. شحال هاد المبروك؟ يعني كاملين ثمن واحد؟ ثمن واحد. ها 6000 درهم هذا، ما شاء الله. هذا مزيان، هذا اللوين هذا 5000 هذا. حيت سحب لي هو مول 6000. هادو كبارين 6000 وهذاك 5000. الله يجيب التيسير. دابا هذا هو سيدي ادريس، هذا هو السوق الحولي. اليوم قلت انا زعما نحيد السبت الحد، يا ربي ما جيتش غير الحد. انا قلت نحيد الحد، كيكون بنادم جالس، كيكون عامر، كيكونوا زايدين في الثمن. الساعة اليوم ثاني ما شاء الله الدنيا عامرة، حد العيد كيقرب والسوق كيعمر. نتمنى ان شاء الله نلقاو رخاء يا ربي. السلام عليكم. شكون مول هذا؟ شحال هذا المبروك؟ انا لا شوف 4900. تبارك الله. دوري دوري شوف الحاجة. ترى لا لا، هذاك انا شمن هذا الثمن ديالو كيخلع. اييه راه الشطره في المغاربة نتشاطروا شي شوية. لا لا، ونقول لك الثمن fixe ديال مرجان. لا لا، نتشاطروا شي شوية. انا كيعجبني الكلام. شحال طيح كاع. شحال تيقول لي من عندك؟ انت كتبيعي لي دابا، انت كتبيعي لي، قول لي شحال الثمن. بزاف كاع. انا ما نحشم حتى نقولها، والله حتى نحشم نقول الثمن. كون عرفت شي راس معلومة غتقولي داك الثمن. يعني انت عشاري حتى ماشي معلف. لا معلف. معلف ماشي شاري. نقولهم لك بجوج. معلف. هذا تنقول له 4000. ها هو كيقول هذا شحال قلتي؟ 4000. 4800. هذا 4800 وهذاك راه هو 4000. راه هو. بغيتي تشديني صحابي لك. لا لا ما نشدكش انت، نشد غير هذاك. هذاك 4000 قال هذاك. انت دور السوق شوفي شنو بزاف. الله يحسن العوان، راه غير تنسلك. لا لا شوف، وإلا لقيتو قل من داك الثمن في بلاصة لتحت عاد تجي طيح ليا. نبيعو لك بقل من داك الثمن اللي لقيتي صافي. شحال ما نديرهاش معاك ولا؟ بحال هذا. وانا نجيب لك الصورة، غنصورو ونجيبو الصورة السمونيه ولا. ايوا المهم هذا راه ماشي الثمن د 4000 هذا ابدا. لا ماشي د 4000 هو. شوفي داك النهار كنت كنصور كنتو كتغلطوني بالحساب ديالكم، واليوم عاوتاني غتغلطيني بالحساب ديالكم، تخليهم يبقاو يديروا لي واحد التعاليق على مزويناتهم. انا ما كنعرفش انا الثمن ديالكم، كنعرف 4000 درهم ديال هنايا. ايوا سالينا. شوفوا هادو فيهم شوية الصغارين، هادو في اللي هما مزيانين من معلمينهم وقيلا من بيو. شوف هادو من 410 كي دايرين. تا جلس فين غادي كتنقز. راه داك تبع هذا. لا شحال هذا؟ راه كنطلبوا 270. ها شوف هذا كيقولوا 270. شوف هذا هو 270. ها لا والو خاوي. هي نقاش العمرية. ولا هذا كيبان ملي كيبان من بعيد كيبان معمر. هذاك راه سمعتو انا راه واحد خاوي تا هو ما شحال 320. قلت القطيات كيقول 320 وزادوا فيه، والله الا زادوا فيه. شحال هذا المبروك هذا؟ شحال هذا؟ ها؟ 120. الله اكبر. وهذاك اللي جار 140. ها 340. هذا 320 وهذاك 340. والثمن د البيع الله يرضي عليك. الثمن د البيع هذا ما تضربهاش مسكينه، هدا عليها. لا طير لي خنفارتها وتصدق ما دايزاش في الضحية. الثمن د البيع هذاك راه هو الله يرضي عليك. كيعزل الصغارين هنايا دابا، كيعزل غير الصغارين هنايا دابا. هذا كيغادي يعزل بعدا. وهذا اللي دخلتي الاخر هذا بحالو بحال الاخر 340. هادو هنايا 320 340 ياك. اغلى واحد هنا 340. 140 320 داكشي 320 340. هذيك الزهرة هذا اللي كيشوف فيك. شحال هذا المبروك اشري؟ 180. ها؟ 180. 380. ها هما عندهم الصغارين. خلينا نشوف بعدا، شوف العين. هذاك ما تنبيعش هذا شحال الثمن ديالو؟ 3400. حنا كنقولوا تقول عاد 3000 وعاد توقفوا زايد فوق 3000 باش حنا زعما بحال نحيدوا لك ديك 400 3400 باش حنا نحيدوا ديك 400 تبقى 3000. ما تنبيعش هذاك، ما تنبيعش قل 300. داك الشيء اللي قلت لك. ايوا ما تنبيعش قل 300. ايوا والله يجيب تيسير. اللهم امين. اللهم يسر. تحية الله يسهل. شحال داير هذا المبروك؟ والله يا ودي يا ودي هذا ما كانش كيوصل حتى 300. هذا في ايام العز، ما دابا راه ما بقاش العز. في ايام العز ما كانش كيوصل 300. هذا اللي دابا وليتو دايروا له 400 و500 وزايد وزيد وزيد. الله يا الله الله، حنا كنديروا اللهفه في القلوب. بنادم كيدير اللهفه في قلبه. اما اللي ما قادش يعيد راه ما يعيدش، ماشي ضروري. وتبقى الغلم هنايا شكون اللي يديك يا الحولي؟ شي اللي عنده يلاه الماندا ديالو على قد حاله وعيمشي يتسلف ويشري باش يعيد، ما يعيدش حسن. ولكن هما بنادم هنا شنو داير عندنا حنا؟ سير تسلف باش تعيد، او لا بيع شي حاجة غالية باش تجيب باش تعيد. ما لما داروش بحال هكا ولا تبقى الغلم هنايا شكون اللي يديك يا الغلم؟ والله يسر، الله يسر الامور، الله يسر الجميع. هو سوق سيدي دريس اليوم كبر السوق، زادوا كبروه. عندي لكم جوج الفيديوهات ان شاء الله، ندير لكم هذا الفيديو هذا ونتبعكم فيديو اخر. ما نقدرش ندير كامل فيديو واحد. هاد الحولي اللي شلنا قبل من هذا 420. وسمعوا يا المتتبعين، هو راه غالي. واش قال هو السيد؟ قال لك صلى الفجر وجا، قال لك وعطاه ربي هذاك الحولي صادفو رخيص. والله الا غالي هذاك، ما كانش كيدير 400، 4000 درهم. وانا ري باقا كنولي نعاودها 4000 درهم. مبروك. بارك الله. والله ما بغيتك، انا باغي نطحها، سير بعد عليا. عامول هاد الرزق هذا كيف مشى؟ تدها مع الحواله الاخرين. ترى قرنك والله تتفرع عليا والو. بغينا نشدو غير الثمن د هادو بالحق، قال لك غير 600 700 طالعين هنايا. المهم نخلي الفيديو هنايا، تندير لكم فيديو اخر باش ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو.